عليكم. إذا نكملوا لا سيري ديكزارسيس في درس الشيمي لي سويفي temporel d'une transformation chimique. في التمرين الاول كنا شفنا لا فارياسيون دو اكس دو لافونسمون اون فونكسيون دو طون. كنت قلت لكم بان هاد لاكور فاش يعطيوكم هاد لاكور يعني هو اسهل واحد كنطبقوا مباشره لي غولاسيون اللي شفنا في الدرس، يعني باش نحسبوا لا فيتاس فوليميك دو رياكسيون ولا باش نحسبوا لو طون دو دومي رياكسيون. دزنا للتمرين الثاني اللي شفنا فيه لو سويفي سينيتيك باغ ميزور دو بريسيون. قلنا فوقاش كنعتمدوا على هاد لا تكنيك هادي فاش كيكون في هاد لا رياكسيون ولا هاد لا ترانسفورماسيون كيكونوا دي غاز. هنا عطاونا دلتا بي اون فونكسيون دو تي، قلبنا على العلاقه اللي كتجمع ما بين هاد دلتا بي و لافونسمون اكس. يعني دائما في اي تمرين راه خصك تقلب على هاد لا غروندور اون فونكسيون دو اكس. علاش؟ لان لي غولاسيون اللي عطيناكم في الدرس يعني ديال لا فيتاس ولا لو طون دو دومي رياكسيون راه اون فونكسيون دو اكس. يعني باش نعرف نخدم بهاد لا كورب هادي خاصني نلقى لا غولاسيون اونتر لافونسمون و هاد لا غروندور اللي عندكم هنايا. دان هنا كنا شفنا لا رياكسيون اونتر لي زانك اي ان اسيد. غادي نعاودو نشوفو لا ميم رياكسيون مي غادي ندرسوها ولا غادي نديرو لو سويفي ديال هاد لا رياكسيون باغ اون اوتر تكنيك. Dans l'exercice 3, l'acide chlorhydrique réagit avec le zinc selon une réaction totale en donnant du dihydrogène et des ions de zinc selon l'équation chimique suivante. Alors هنا on a l'équation de la réaction. Alors دابا اللي متبع معايا يقول لي علاش قلتي لنا راه غادي ندرسوا لا ميم رياكسيون اللي درسناها في l'exercice 2 مي هنايا راه لو زنك افيك لاسيد كلوريدريك وفي التمرين اللي قبل راه لو زنك افيك لاسيد سولفاريك. الوغ غادي نقول لكم بان راه غادي توقع لا ميم رياكسيون لان هاد لي سوليوشن اللي عندنا هنايا راه شكون اللي كيهمني انا هو هاد اش بلس ولا اش 3 بلس. اما نكتبوا اش بلس ولا اش 3 بلس بحال بحال لان هاد لي زيون ديدروجين يعني فاش كيكونوا في وسط الماء دي زيون هيدراتي يعني في واحد لا سوليوشن اكوز غنقدروا نكتبوهم اش 3 او بلس. يعني ليكواسيون اللي كتبنا قبل باش 3 او بلس راه هي نفسها هادي. اذا الا كتبنا هنايا استعملنا هاد اش 3 بلس كنزيدو هنايا اش 2 باش تكون عندي واحد ليكواسيون ايكيليبري. الا استعملنا لي زيون اش بلس راه ما غاديش نديرو هنايا لا موليكول دو، ولكن راه عارفين بان راه كاين لي موليكول دو لان عندنا هنايا اون سوليوشن اكوز. يعني دابا اللي خاصكم تفهموا كيما كانت لا سوليوشن اسيد اللي غادي نستعملو راه غادي تكون لا ميم رياكسيون لان هاد زد ان غادي يتفاعل مع اش بلس ولا اش 3 او بلس، ما كيتفاعلش مع هاد لي زانيون لان هادو كيكونوا دي زيون سبيكتاتور. نرجعوا للتمرين. à l'instant t est égal 0 on introduit une masse de 1 g de zinc dans un ballon contenant un volume de 40 ml d'une solution d'acide chlorhydrique. وعطاونا la concentration ديال هاد la solution. Les résultats de cette expérience permettent de tracer la courbe donnant la concentration en Zn2+ de la solution en fonction du temps. يعني هنايا la grandeur اللي غادي ندرسو c'est la concentration d'un produit en fonction du temps. في تمرين اخر دابا نخدم معكم عاوتاني فاش كيكون عندي لا كونسونطراسيون ولا لا كونتيتي دو ماتيير دان رياكتيف. غادي نشوفوا كيفاش غادي يكون هاد لاكور. ندوزو الكيسيون 1 دوني دو تكنيك كي بيرمي دو سويفر سيت رياكسيون شيميك. شفنا لا تكنيك الاولى في التمرين اللي قبل. بما ان كاين هنايا ان غاز نقدروا نتبعوا هاد لا رياكسيون نديرولها لو سويفي باغ ميزور دو بريسيون يعني لا بريسيون ديال هاد لو غاز ولا باغ ميزور دو فوليوم ديال هاد لو غاز ولا بما ان كاينين هنايا دي زيون الوغ نقدروا نستعملوا لا تكنيك دو كوندكتيمتري يعني باغ ميزور دو كوندكتونس ولا دو كوندكتيفيتي. Dans deuxième question 2, donner les couples oxydants-réducteurs intervenant dans cette transformation chimique. Alors, il a رجعنا لهاد la réaction كنشوف بأن راه كاين واحد لو ترانسفير واحد ليشونج ديال لي زيليكترون ما بين هاد لي رياكتيف باش يعطيونا لي برودوي. يعني سي اون رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. alors دابا غادي نشوفوا شكون هما لي دو كوبل اللي مشاركين في هاد لا رياكسيون. غادي نشوفوا هاد زد ان باش يعطينا زد ان دو بلس il a perdu 2 électrons. يعني حنا كنعرفوا لاسبيس شيميك اللي هو كيفقد كنسميوه لو ريدكتور. alors هاد زد ان سي لو ريدكتور زد ان دو بلس سي لوكسيدون. اذا غادي يكون لو كوبل الاول سي زد ان دو بلس زد ان. بالنسبه لو كوبل الثاني اش بلس راه كيكتسب دي زيليكترون باش يعطينا اش 2 بالتالي اش بلس سي l'oxydant, H2 c'est le réducteur. 3. Dresser le tableau d'avancement puis déterminer le réactif limitant.
بالنسبه لو طابلو دافونسمون كنحطوا لا رياكسيون تكون ليكواسيون دو لا رياكسيون ايكيليبري راه هي اللي عطاوها لينا. اذا بالنسبه ليتا انيسيال يعني ا تي ايغال 0 لافونسمون ايغال 0 يعني مازال ما بداو كيتفاعلوا هاد لي رياكتيف. alors كنعمروا هاد لو طابلو بلي كونتيتي د ماتيير يعني في تي ايغال 0 راه لا كونتيتي د ماتيير ديال زد ان هي لا كونتيتي د ماتيير انيسيال اللي نقدروا نحسبوها. بالنسبه ليتا انترميديير يعني زد ان و اش بلس غادي تنقص منهم واحد لا كونتيتي د ماتيير، زد ان غتنقص منه اكس و اش بلس غتنقص منه واحد لا كونتيتي دو اكس. بالنسبه لي برودوي غادي يبداو يبانوا. وبالنسبه ليتا فينال يعني اكس لافونسمون كيكون ماكسيمال اذا كنعوضوا اكس ب اكس ماكس. بالنسبه لهاد لي كونتيتي د ماتيير الا بغينا نحسبوهم بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير انيسيال ديال زد ان غادي نديروا لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير غادي نلقاو شحال لا كونتيتي د ماتيير. بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير ديال اش بلس هي لا كونسونطراسيون ديال لا سوليوشن فين كاين هاد اش بلس فوا لو فوليوم ديال هاد لا سوليوشن فين كاين اش بلس. اذا عندنا لي فالور غادي نعوضوا وغنلقاو هاد لا كونتيتي د ماتيير انيسيال. باش نعرفوا لو رياكتيف ليميتون اذا كنحطوا دو هيبوتيز. الا كان هذا هو لو رياكتيف ليميتون يعني هاد لا كونتيتي د ماتيير ديالو في ليتا فينال تيغال 0 كنجبد من هنا شحال اكس ماكس. نفس الشيء الا كان اش بلس هو لو رياكتيف ليميتون غادي نجبد شحال هي اكس ماكس ونقارن ما بين لي دو فالور كناخذوا لا فالور لا بلو بيتيت. اذا لا فالور لا بلو بيتيت هي هذه وبالتالي لو رياكتيف ليميتون هو H+. 4. Quelle relation existe-t-il entre la concentration des ions de zinc et X de T à l'instant T? Alors, nous savons bien que la concentration est égale à la quantité de matière. Alors, nous avons la concentration de Zn2+, et à la quantité de matière de Zn2+, divisée par le volume de la solution fin كاين هاد Zn2+. نجرو le tableau d'avancement. بالنسبة la quantité de matière ديال Zn2+, c'est X. يعني في واحد l'instant T, la quantité de matière اللي تكونات ديال Zn2+, هي l'avancement X. اذا غادي نعوضوا هاد لا كونتيتي د ماتيير بلافونسمون اكس كنكتبوا هنا اكس دو تي. علاش كنزيدوا هنا تي يعني راه هاد اكس كتغير اون فونكسيون دو طون. وبالتالي كنلقاو بان لا كونسونطراسيون دو زد ان دو بلس هي اكس دو تي ديفيزي بار في. اذا هذه هي لا كونسونطراسيون اون فونكسيون دو لافونسمون فواحد لانستون تي. Alors 5, quelle est la valeur de la concentration en ion de zinc 2 à la fin de la réaction? Alors, à la fin de la réaction, la quantité de matière de Zn2+, est égale à X max. يعني X كتاخد la valeur maximale ديالها. إذن غادي نعوضو هنايا X max وغادي نحسبو شحال la concentration de Zn à l'état final. يعني في l'état final هاد X غنعوضوها ب X max. عندنا la valeur de X max c'est 0,01. عندنا le volume de la solution c'est 40 millilitres. غادي نحولوه للتر c'est 40 fois 10 à la puissance moins 3 وغادي نلقاو شحال la concentration de Zn2+, يعني ديال هاد لو برودوي في l'état final. Alors 6, déduire la valeur du temps de demi-réaction pour la transformation considérée. Alors حنا شنو كنعرفوا على لو طون دو دومي رياكسيون؟ يعني في هاد لانستون هادي راه كيكون لافونسمون هو l'avancement maximal divisé par 2 يعني la moitié de sa valeur maximale. اذا حنا ما عندناش هنايا هاد لا كورب يعني فاش غنجيو نحددو في لا كورب ما عندناش حنايا اكس اون فونكسيون دو تي ما عندنا زد ان دو بلس اون فونكسيون دو تي. الوغ هاد ليكسبرسيون هذا هنايا ما خاصش يبقى فيه اكس يعني خاص نلقاوه اون فونكسيون دو لا كونسونطراسيون دو زد ان دو بلس. لقينا في هاد لا ريلاسيون بان زد ان دو بلس est égal x de t divisé par v. من هنا غادي نجبدو شحال هي هاد x de t يعني x de t راه هي لا كونسونطراسيون دو زد ان دو بلس فوا لو فوليوم. وبالضبط في لانستون يعني في هاد لو طون دو دومي رياكسيون راه غادي يكون هو هاد لا كونسونطراسيون ديال زد ان دو بلس في هاد لو طون دو دومي رياكسيون فوا لو فوليوم. وبالنسبه لاكس ماكس حتى هي خصنا نلقاوها اون فونكسيون ديال لا كونسونطراسيون دو زد ان دو بلس. ها هي هاد لا ريلاسيون هادي يعني من هنا نجبدو شحال هي اكس ماكس هي لا كونسونطراسيون ديال زد ان دو بلس على ليتا فينال فوا لو فوليوم في. او هاد لي دو ريلاسيون اللي لقينا دابا غادي نعوضوهم في هاد لا ريلاسيون هادي يعني اكس ماكس غنعوضوها ب في فوا لا كونسونطراسيون دو زد ان على ليتا فينال. بالنسبه لاكس في هاد لانستون هادي راه هي لا كونسونطراسيون دو زد ان دو بلس
هاد لو طون دو دومي رياكسيون فوا لو فوليوم. الوغ شنو غادي نلقاو؟ غادي نختزلو بهاد لو فوليوم. او شنو غادي يبقى لنا؟ بان لا كونسونطراسيون ديال زد ان دو بلس في هاد لانستون هادي، يعني في لو طون دو دومي رياكسيون، راه هي لا كونسونطراسيون فينال ديالها ديفيزي بار دو. اذا دابا من بعد ما لقينا هاد لا ريلاسيون هادي، غادي نقلبوا على شحال لا كونسونطراسيون دو زد ان دو بلس في هاد لو طون دو دومي رياكسيون، لان الا لقينا هادي غادي نقدروا نلقاو هاد لو طون دو دومي رياكسيون. اذا دابا نمشيو نحددوا لا كونسونطراسيون دو زد ان دو بلس على ليطا فينال. ما نقدروش نحددوها انطلاقا من لا كورب بحال الحالات اللي قبل، لان هاد زد ان دو بلس مازال ما خدات واحد لا فالور ماكسيمال، يعني مازال ما وقفاتش في واحد لا فالور واستقرت فيها وما بقاتش كتغير، يعني مازال لا كورب ما عرفناش حنا واش مازال غادي تغير لا فالور ديالها ولا لا. اذا ما نقدوش نجبدوها من هاد لا كورب لان مازال ما كاملش. اذا كنمشيو نشوفوا هنا راه ديجا حسبناها، هاد زد ان دو بلس على ليطا فينال لقيناها هي 0.25 مول بار لتر. اذا غادي نقسموها على جوج غادي تعطينا 0.125. غنقلبوا على هاد لا فالور في هاد لو غراف. اذا 0.125 كنشوفوا بان هنايا عندنا 0.100 باش نعرفوا كل ديفيزيون شحال فيها. غنديروا مثلا 0.150 نقصوا منها 0.100 ونقسموهم على هاد لو نومبر ديال لي ديفيزيون اللي بيناتهم. لو نومبر ديال لي ديفيزيون هما 5، يعني غادي نديرو 0.150 موان 0.100 ديفيزي بار 5 غادي تعطينا هي 0.010، يعني كنزيدو، يعني كل ديفيزيون راه فيها 0.010، يعني هنايا 0.100 وهنا 0.120 وهنا ما بين هاد لي دو ديفيزيون الصغار غادي تكون 0.125. غنديروا لا بروجيكسيون على لاكس دو طون باش نلقاو هاد لو طون دو دومي رياكسيون. الو غادي نلقاوه هنايا، يعني جاي في النص ما بين 200 300، يعني غادي يكون لو طون دو دومي رياكسيون سي 250 secondes. Ensuite, quelle est la composition du mélange réactionnel à la date t est égale 100 secondes؟ يعني في واحد l'instant t est égale 100 secondes خصنا نعرفوا مناش كيتكون هاد لو ميلونج، يعني نحددوا لي كونتيتي د ماتيير ديال لي زيسبي شيميك اللي في هاد لو ميلونج. او الا بغينا نعرفوا لا كونتيتي د ماتيير غادي نمشيو لو طابلو. alors باش نعرفوا لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد لي زيسبي شيميك في واحد l'instant t اللي هي 100 secondes، تو سامبلومون خصنا نعرفوا شكون هو هاد اكس، هو الانكوني ديالنا اللي ما عارفينوش. يعني الا عرفنا نحددوا هاد اكس على انستون تي ايغال 100 سكوند غادي نعرفوا جميع لي كونتيتي د ماتيير. مي هنايا هاد لا فارياسيون اللي عندنا هنايا ماشي ديال اكس اون فونكسيون دو تي باش نعرفوا هاد اكس في اشاك انستون شحال لا فالور ديالو. هنا عندنا لا كونسونطراسيون دي زد ان دو بلس، ولكن حنا عندنا لا ريلاسيون اللي كتجمع ما بين زد ان دو بلس و اكس في واحد لانستون تي، يعني la concentration de Zn2 plus est égale x de t divisé par v. Alors غادي نمشيو نشوفوا شحال هاد Zn2 plus في هاد l'instant t est égale 100 secondes. اذا غادي نرجعوا لا كورب، غادي نشوفوا في 100 secondes شحال لا quantité de ولا la concentration de Zn2 plus. اذا غادي نلقاو سي 0.060 لان هنا كل ديفيزيون فيها 0.01. Alors, la concentration في هاد l'instant c'est 0.06. إذا دابا غادي نحسبوا شحال x في هاد l'instant هادي اللي هي la concentration ديال Zn2 plus اللي حددناها من هاد لو غراف فوا لو فوليوم دو ميلونج. إذا غادي نلقاو شحال x في هاد l'instant هادي. غادي نرجعوا لو طابلو. إذا la quantité de matière ديال Zn في هاد l'instant هي la quantité de matière initiale de Zn moins x. اذا اكس راه حنا حددناها، لا كونتيتي د ماتيير انيسيال ديجا حسبناها. اذا كنحسبوا شحال لا كونتيتي د ماتيير ديال زد ان اللي غادي تكون في هاد لانستون 100 سكوند. بالنسبه ل اش بلس كنرجعوا لو طابلو دافونسمون كنلقاو راه هي لا كونتيتي د ماتيير انيسيال دو اش بلس موان 2 اكس. اذا كنعوضوا كل حاجه بلا فالور ديالها كنلقاو شحال لا كونتيتي د ماتيير ديال اش بلس في هاد لانستون. دوزو لي برودوي زد ان 2 بلس و اش 2 غيكون عندهم ميم كونتيتي د ماتيير اللي هي اكس. دان اكس في هاد لانستون هي هاد لا فالور هادي. وما نساوش ليون سبيكتاتور سي ال موا، يعني واخا ما كيشاركش في هاد لا رياكسيون
ولكن راه كاين parmi les compositions ديال هاد لو ميلونج رياكسيونيل. اذا لا بغينا نحسبوا لا كونتيتي دو ماتيير ديالو ما كتبدلش، يعني هي لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال هي لا كونتيتي دو ماتيير فينال اللي غادي تبقى. يعني لا بغينا نحسبوها هي لا كونسونطراسيون فين كاين هاد سي ال موان فوا لو فوليوم. اذا لا كونسونطراسيون هي هادي، عطينا لو فوليوم كنحسبوا لا كونتيتي دو ماتيير ديال سي ال موان اللي ما كتغيرش. Oui, définir la vitesse volumique de la réaction. Alors, شفناها في الدرس هي la dérivée de l'avancement x par rapport au temps divisé par le volume de la solution. Alors, l'exprimer en fonction de la dérivée de Zn de plus par rapport au temps. يعني هنايا ما خصناش تبقى عندنا هاد x، خاص تولي عندنا Zn de plus باش حتى الا بغينا نحسبوها نقدروا نعتمدوا على هاد لا كورب. إذا شنو العلاقه اللي كتجمع ما بين x و Zn de plus؟ اذا شفنا في الاول بان la concentration de Zn de plus هي x de t divisé par le volume de la solution. اذا هاد كنقلبوا على هاد x de t، دائما كنبداو بلا غروندور اللي عندنا وكنقلبوا على العلاقه ديالها مع x de t، عاد نجبدوا شنو هي x de t. alors x de t هي la concentration de Zn de plus fois le volume. اذا غادي نعوضوا هاد x غادي نعوضوها ب Zn la concentration de Zn de plus fois le volume. alors la dérivée ديال واحد لا كونستانت عاد فوا هاد لا غروندور اللي كتغير، يعني كنجبدوا كنخرجوا هاد لا كونستانت كنخرجوها من ديريفي لانها ما كتغيرش. اذا كنخرجوا لو فوليوم لانه ما كيتغيرش، كنخرجوه لهنا كتعطينا هي في ديفيزي بار في، يعني غادي اون سامبليفي بار لو فوليوم. شنو غادي تبقى لنا؟ لا فيتيس فوليوميك يعني هي لا ديريفي ديال لا كونسونطراسيون دو زد ان دو بلس بارابور او طون، يعني ما كيكونش هنايا عندنا لو فوليوم. اذا هنا ما طلبوش منا اننا نحسبوها، ولكن حتى كون طلبوا اننا نحسبوا هاد لا فيتيس فوليوميك في واحد لانستون، يعني مثلا بغينا نحسبوها في هاد لانستون هادي، غادي نرسمو هاد لا طونجونت دو لا كورب في هاد لانستون هادي، ولا كيعطيوه لنا مرسوم. اذا باش نحددوا هاد لا فيتيس فوليوميك يكفي اننا نحددوا هاد لو كويفيسيون ديريكتور ديال هاد لا طونجونت. الا لقينا لا فالور ديال لو كويفيسيون ديريكتور راه هو لا فيتيس فوليوميك، يعني ما كنعاودوش نقسمو على لو فوليوم. اذا ليطاب لي مهمه في هاد ليكزارسيس ولا في لي زيكزارسيس الاخرين هي انكم تعرفوا تخدموا هاد لا ديريفي. اذا ما كيكونش عندكم دي فونكسيون اللي هما صعاب باش تلقاو لهم لا ديريفي ديالهم، اما كيكون عندكم واحد لو فاريابل، مثلا لو فاريابل ديالي هو اكس، اما كيكون عندكم واحد لا كونستانت فوا لو فاريابل. اذا فاش كديروا لا ديريفي بارابور او طون ديال هادي، راه هي بيسك هاد ا كونستانت كتخرجوها من لا ديريفي كتبقى لكم دي اكس سور دي تي، ولا كتكون عندكم مثلا x بلس a. الوغ فاش كتجيو ديروا هنايا لا ديريفي هادي راها لا ديريفي ديالها ايغال زيرو، راه كتبقى لك هنايا دي x سور دي t. اذا بحال هادشي اللي كيكون عندكم. Deuxième question 9. Dessinez en bleu la lune de la courbe si l'évolution s'effectuait dans un grand volume d'eau. يعني الا كان عندي un grand volume d'eau، يعني غيكون عندي واحد لا سوليوشن ولا واحد لو ميلونج ديلوي، يعني مخفف، يعني لا كونسونطراسيون ديال لي رياكتيف غادي يكونوا صغارين. وحنا شفنا في الدرس بان كل ما كانوا لو كونسونطراسيون ديال لي رياكتيف صغار كل ما كان لا فيتيس دو رياكسيون كتكون صغيره. يعني هنايا لا فيتيس غادي تكون صغيره اشاك انستون، وبالتالي نقدروا نرسموا لا كورب ولا لا لول، يعني غادي يكون شاك انستون لا فيتيس غادي تكون صغيره من هاد لا فيتيس ديال لا رياكسيون فاش كيكون لي كونسونطراسيون كبار. اذا خدمنا دابا 3 ديال الحالات. او في التمرين الجاي غادي نحاول نخدم معكم لو سويفي سينيتيك باغ ميزور دو كوندكتونس، يعني غادي يكون عندنا في لا كورب لا كوندكتونس اون فونكسيون دو طون.